السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم من صفحة جروب محترفين ألعاب الفيسبوك المحترفين ألعاب الفيسبوك. اليوم جايب لكم طريقة هي الحصول على منظر الثلوج المتساقطة الذي يساوي 100 طعام قطة. أولا لازم يكون عندك 1 دينار أو أكثر، ما يحصل زايد بس 1 دينار. نفتح برنامج تشالنج، علق على السلم، نفعل البريك بوينت. لازم تشتري منظر، اشتري هذا أرخص واحد أبو 25,000. اوكي، تفعل البريك بوينت، edit request AMF، نبل نفتحها وعلى كلمة الاي دي نغيرها ل 30158، كود المنظر الثلوج المتساقطة. نرفع البريك ونعطي اكسكيوت. راجع توي الزرق عن طريقة ناجحة. هسه نروح أي مزرعة جيران. ننتظر قليلا. شوفوا طريقة ناجحة 100%. جراب استخدام وهذا النظام نظام جديد. طريقة ناجحة 100%. زوروا جروبنا محترفين ألعاب الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.